بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. ورأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. ورأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. ورأيت إن كذب وتولى أن لم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية. كلا لا تطيعه واسجد واقترب